كيف تيكم مخيمات أتين؟ جميلة فيها الجو الجميل وخصوصية، لا صوت سيايير يزعجكم ولا ناس يزعجونكم، كل حد وله منطقته وله خصوصيته، وأساسا حتى فول سكيورتي الأمان، البوابة برا مو بأي حد يدخل بس اللي عندهم حجز. فصدق صدق روعة المخيمات. بنات صلالة أو بنات ظفار موصوفات الظفاريات بجمال بشرتهن وبياضهن، عندهم سر خلطة معينة يسوونها، وهذا السر ما حد يقدر يعرفه، من مواد معينة توجد عندهم فقط في الظفار من الشجر ومن النبات، الأعشاب الطبيعية اللي عندهم تبيض وتفتح بطريقة رهيبة، لكن مو بأي حد يسويها. أنا من الناس اللي تعرفوني مستحيل، إيش كثر أصلا مني يا تعمان، والله العظيم مليون إعلان يطلبون مني أسوي إعلانات مدفوعة، إذا شيء مو مجربتنه ومش متأكدة من نتائجه وبحث عنه زين ما زين مستحيل أتكلم عنه، خاصة بما يخص التبييض والتفتيح. فعندكم للبنات اللي يبون تبييض وتفتيح رهيب سكر بيوتي بنات، سكر بيوتي فظيع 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 خلطاتها، والشيء اللي تسويه خاصة هاي خلطة سكرة معروفة وايد، تفتيح وتبييض للوي، فيها سر من اسرار بنات صلالة قلت لكم بالخلطة اللي يسوونها للتفتيح والتبييض، مو باي حد يعرفها. ممكن بتحصلون وايد ناس يبيعون منتجات تبييض وتفتيح مو كلهم صدق يعطون نتيجة رهيبة. فهذه تبيض وتفتح من 5 ل 7 درجات بطريقة آمنة تخليك قطنة بياض الثلج تجنن. هذه لتفتيح الوي. اما للجسم اللي تبغي تفتح وتبيض الجسم، هذه الخلطة بنوتات معروفة لتبييض الجسم وتوحيد اللون، كذلك تفتح الجسم بالكامل، تخليه زبدة من كثر ما هو يصير أبيض قطنة قطنة. أيضا كذلك اللي عندها المفاصل، الركب، الأكواع، المفاصل مثلا الإيدين، تبغي تفتيح مركز مكثف حقهم وتسرع نتيجة التفتيح والتبييض، هذا خاص بالأكواع والمفاصل والركب. أما اللي عندها في الجسم حبوب، آثار حبوب، تصبغات، حرق، آثار عملية، خياطة، هذه الخلطة تعالج علاجية، تشل وتفتح هذه الطبقات السوداء وايد اللي تكون متركزة مثلا في التصبغات أو في المناطق الداكنة. ممتازة خلطاتها، جربوها بتدعون لي. وسويت لكم خصم على كل شيء، يعني مثلا خلطة الوجه للتبييض والتفتيح كانت ب10 ريال، خليت لكم اياها ب8. عندكم مالة الجسم كانت ب20 ريال، خليتها ب18 وتكفيكم أشهر. أكثر شيء العمانيين بشو معروفين بروايحهم الخنينة، ما ادري شو يسوون من خلطات، ما ادري شو يسوون، بس يعني هاي شغلاتهم معروفه من مئات السنين والوف السنين. يعني صدق عمان دار منبع العطور، الروايح اللي عندهم تغرم بالواحد. هذول تخبلت عليهم، تخبلت. عندكم هذا زلفه، وعندكم مخلط ريحه الاعراس القديمه، الاعراس الخنينه، عرفتوا ريحه الاعراس الاوليه اللي تشل البقعه شل، هذا المخلط ظبيان ملكي، الموت الحمر. اقسم بالله اتحدى حد يروح الريحه، صدق اللي يقولون عنه السحر الحلال، اتحدى حد يروح الريحه ما ينسحر، يطيح على وجهه ينغرم، فظيعه تغرم بالواحد. وهذا زلفه ريحه فرنسيه عشق، ريحه هالظفار، صدق الريحه الموت الحمر. نصيحه لا تطلعون من عمان بدون ما تاخذون هدايا حق. هي الريحه يا ناس، الريحه يا ناس، طحت بغرام العود الدوسري في صلالة، اقوى عود معطر، لا تتخطونه نصيحه. شوفوا كسره بسيطه منه، شوفوا ايش كثر تدخن المكان وتزبد، ما تطلع ريحه حرق. والخلطه اللي فيها خلطه اعراس فخامه، الريحه تسبقكم للمكان وتتعشق فيه بنات. اما اللي يحبون الروايح الفرنسيه عندكم هذا الجليله، خطير فنان رهيب، اتعب وانا اقول لكم الريحه تذبح. الواحد كان على 15 ريال، خليت لكم اياه ب10 ريال، لان انا باخذ كميه هدايا حق اهلي وربيعاتي، فخذوا انتم بعد بالعافيه عليكم. وعادات وتقاليد في ظفار، عادة في مسقط، أهل مسقط ياكلون الحلوى العمانية بالفراخ، الفشار. هني ياكلونه بالخبز، هذا حد يقول له خبز القالب، حد يقول له الكعك، بهذه الطريقة كذي، عشان نكون كلنا الحلوى العمانية بالطريقة الظفارية. لو إعلام مدفوع ما سويتوا كذي. قبل صبتوا علي. بس كرم هالظفار وصلتنا توها ذبيحة، عشان جيراننا اللي في المخيم العدانة سمعوا صوتي فوصلوا العشاء ذبيحة، مع ان نحن عشانها جاهز وكل شيء. بس هذا كرم هالظفار، ضيافتهم هم يعني ما شفتهم ولا شيء، بس سمعوا صوتي في المخيم اللي عدالي جيراننا طرشوا لنا ذبيحة. جزاكم الله خير واكرمكم الله، وهل الكرم ولا صال انتو.